باغي ندير لكم part 3 ديال story time ديال هذيك السلسله، ولكن ما قدرتش الدراري، لحقاش راكم عارفين شوية انا الايامات ما مستابيليزيش، كل مرة فين كتلقاني، كل مرة في بلاصه. so باقا هذيك la stabilisation ما معاوناش، وهذيك la stabilisation هي اللي كتعاونك انك تبقى تلوح story time ات وتلوح وتكون actif في يوتيوب. وزيد عليها ملي كنشوف الاصدقاء والصديقات ما كيكونوش متفاعلين في الفيديوهات، ما كاينش ديك like، ما كاينش ديك comment في كذا، فانا ما كان بحال كنبدا نديموتيفا. والله العظيم كندير فيديوهات غير على وديت الناس، يعني هذوك الحبيبات، الناس الزوينين اللي على ودهم كنحاول نبقى actif ونبقى هذيك اللعيبة ديال نبارطاجي معاكم. المهم دابا راه حنايا في امستردام. امستردام الدراري، هاي خوتي، راه كندور ندور وكنعاود نرجع لامستردام. راه واحد العشق عندي في هاد البلاد، راه ما شاء الله. راه شوف، جينا بزاف ديال الدول، امستردام، هولندا، امستردام مدينة بالاخص وهولندا بصفة عامه، راه ما كاينش بحال هاد الدراري، راه ما كاينش. عرفتي، راه جيت ليها، كنت في المانيا، تا راه قلبي مقبوط عليه، ما حملتهاش يا خويا ديك المانيا، خصوصا ديك فرانكفورت. واحد الكمية ديال التهركاويت كاينه تماك، واحد الكمية ديال، شوف، مع كل شيء، راه مع الناس اللي تماك ومع، يعني مثلا نعطيكم exemple، دابا انا كندخل شي supermarché نبغي نتقدى شي حاجه، ندخل شي store نبغي نسول على شي حاجه. مثلا ملي كنت غادي لوكسمبورغ، مشيت للمطار، سولت الناس اللي تماك في المطار، كيخدموا في المطار، راه ما كاينش التعاون، راه بنادم كيخنزر فيك، ما كيحملكش، ولا ما عرفتش هما ال caractère ديالهم داير هكا. ماشي ما كيحملكش، ولكن واش هما ال caractère ديالهم داير هكا، هما هكاك، ثقافتهم هكا، ولكن كتحس بهم مخنزرين، ما كيتساعدوش. كيهضروا معاك ب l'anglais، الا هضرتي معاهم حتى ب l'anglais ما يعجبهمش الحال، ولا هما ما كيعرفوش يدويو ب l'anglais، ولا ما عرفتش. so كنزين، فهمتيني؟ وزيد عليها هرقاوه على الجهد الهوم. المهم فرانكفورت، ما عرفتش المدن الاخرين كيفاش، نهضر على فرانكفورت، فيها بنادم كيهز باقي داكشي، كيهزو دوك البيفان الكبار اللي يديروا فوق كتافو، تما غادي وطلق الموسيقى بالجهد ويصدع الناس. ومثلا كتلقى مثلا شنو نقول لكم، بزاف بزاف د الحوايج. كتدخل مثلا واحد النهار دخلت بحال الميديا ماركت، عندهم كيقول لي ساترون ولا سورطان، ما عرفت سميتو. دخلت سولته على واحد ال AirPods، راه بغى يضربني، كتحس به كي كان قال لي انا ماشي انا اللي كنبيع، انا ال boss ديالي هو اللي كيقول لي قول الثمن. علاش؟ حيت قلت ليه هاد ال AirPods يعني deuxième main، يعني وتحسبهم ليا هما دايرين 250، تحسبهم ليا 200، بزاف. ما عجبوش الحال حيت قلت له بزاف. وملي كتجي هنا لامستردام تشوف المعاملة différente، الناس غير كيضحكوا، open mind، friendly، الناس باغيين غير يخرجوا ويزهاو ويسهروا. حتى صاحبي راه واحد العالم كاين هنا، ناس open mind اصاحبي، ناس ناشطين فرحانين، كتحس بال happiness اصاحبي هنايا. بنادم اصاحبي، شوف، كنت كنسمع واحد الكلمة كيقول لك باللي في المانيا الا مشيتي لالمانيا وطولتي فيها غادي تحس براسك بحال بديتي كتسطى شي شويه. و c'est vrai يا صاحبي، المانيا بنادم شوية احمق، شوية بنادم كتحس بيه احمق. شوف هاد الدراري، كتحس بنادم شوية بنادم بحال حميماق، بحال كيبدا كيهرب ليه، بحال ما حبيتهاش اخويا هذيك البلاد صراحه، ما حملتها، ما قبلتها. كنسمع المانيا المانيا المانيا، انا فين كنت في المانيا؟ ولكن بحال كتقول غير passager، ما دوزتش فيها بزاف. ودابا ملي بقيت في المانيا وشفتها كيفاش، ما عجبتنيش. كتبقى هولندا، نيدرلاندز number 1، وكيجيو من موراهم شي الاخر. صراحة ما كنظنش الدراري، ما كنظنش كاينه شي مدينة ولا شي بلاد بحال هولندا في l'Europe، من ناحية الناس كيفاش فرحانين، كيفاش. دابا ندخل لكم supermarché، نسول لكم، تشوف واحد la gentillesse عند هذوك اللي كيخدموا تماك، تضحك لك. ودخل انت سير ليدل وبقى تسولها وتفرج، غير خنزر فيك وما تحملكش، تقول هادي مالها، واش هادي ما حملتنيش ولا فهمتي؟ oh yeah. واحد الحاجة الدراري خصكم تعرفوا، تماك القضية مطيره بزاف، عندهم البوليس على الجاد، الناس اللي ما عندهمش الاوراق بوليس، كتكون الناس تماك خايفين ولا كيصيفطوا كيرجعوا عباد الله بزاف. لقيت واحد صاحبي مسكين راه زقل على شعره. ماشي بحال دابا هولندا. هولندا عندهم واحد القانون interdit عليه يجي عندك يوقفك غير انت غادي مثلا في الطريق، ما درتش حتى شي حاجه، يوقف عليك يقول لك عطيني الوراق، ولا interdit عليه، ممنوع، ما عندوش الحق يجي عندك يقول لك عطيني الوراق. ما حدك ما دير والو، ما يهضروش معاك. تما تقدر تكون غادي يوقف عليك يقول لك، بحال فرنسا. وكاينين دابا الاصدقاء كيقول لك العمل، العمل هنا، العمل كاين هنايا، العمل كاين، تخدم، الخدمة موجوده، ماشي بحال في الالمان. الالمان سولت الناس وهضرت مع الناس تماك وشفت القضية كيفاش. ولكن ودي هنايا القضية شنو، كنهضرش على الناس اللي بوراق، كنهضر على الناس اللي ما عندهمش الوراق. من ناحية الخدمة راه شوية القضية صعيبة عندهم تماك في ال noir، شوية عندهم القضية صعيبه، so كيسوفريو شويه. انا راه يديا عيات ليا الدراري، ها هي عيات ليا. اوف، باش ندير لكم vlog ولا باش ندير لكم فيديو راني كنسوفري. قلت لكم الدراري تماك القضية شوية من ناحية ال noir، شوية القضية صعيبة عندهم ال noir تماك. par contre هنايا في هولندا لا، باش يا خويا ندوز هنا في هولندا ما كاينش هادشي ديال الناس خدامين صراحه، عايشين. غير الاشكال اللي كتلقاه هنايا في هولندا هو السكن يا خويا. السكن يعني شوية قليل بزاف، ماشي بحال في الالمان. الالمان كيقول لك السكن قليل، ولكن السكن كاين مقارنة بهولندا. كاين السكن تماك، راه قليل عندهم السكن، ولكن ماشي بحال هنا، ولكن الناس ساكنه، كاينين اللي كيكريو وكذا. هنايا راه ما كاينش السكن، هنا راه خصك 66 كشيفه باش تلقى شي سكينة ديالك ولا شي colocation ولا شي حاجه. الدراري صراحة انا كنقول هولندا هي واش انا اللي حيت انا مرتاح فيها وجايب راسي واموري مزيانه، كتبان لي هولندا مزيانه. وكاين اللي عايش في الالمان كيقول لك الالمان هي احسن بلاد. وكل واحد كيعبر على داكشي اللي عايشو وداكشي اللي كيشوف. تاخذ الاراء مني ومن الاخر ومن الاخر ودير l'analytique ديالك ودخل على القرعه. هذاك الشيء هذاك اللي ارتحيتي للهضره، اللي ارتحيتي ليها سير لها.